السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. رمضان مبارك سعيد. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم بعض التحضيرات، ماشي كلشي، ما قدرتش نصور كلشي. المهم مشينا تقدينا داك التقضيه ديال رمضان، كل واحد كيمشي يتقدى. حيدت عليا ودابا سلو، يعني استوى، واخا ما قدرتش انني نصوب مولفه دغيا، يعني في يومين كنسالي عليا، كل مرة كنقي حاجة. هنا زنجلان راه منقي تقريبا، غير غسلته وشمشته شوية وحمرته في الفران. نافع، حبه حلاوة، قرفه و كاوكاو بلدي داك الرقيق. هنا حمرته شوية وغادي نحيد ليه القشرة وغادي نرجعو يتحمر. ومسكه حره، عندنا هنايا واحد كمية قليله ديال الايلان، حبه حلاوة، النافع، كاوكاو، الزنجلان، اللوز. اللوز حمرته، مسحته مزيان وحمرته بالقشره ديالو، ما قليتوش في الزيت، غير الكمية اللي غادي نزين بها هي اللي حمرتها في الزيت. هنا من بعد ما زولت ليه شوية ديال القشرة رجعته كيتحمر في الفرن. وملي غادي نسالي هادشي كامل غادي نجمعو، غادي ندي للسيد اللي كيطحنوا باش يطحنوا ليا في ديك الماكينة، كيعلقوا مزيان كيطحنوا. وندوز ان شاء الله باش صافي نجمع الزلون نحيدو ليا وصافي نتهنى منه. واخا انا ما كناكلوش في رمضان، المهم عز عليا نصوبو وصافي. ايوا نتوما معايا. هنا راه خاصو يتحمر مزيان، نقاس عليه وغادي نحركو شوية نحمروه. هنايا راه مشيت طحنتو عند واحد السيد في رياض الولفه، صراحة كيطحنو زوين، عند واحد الماكينة دغيا كطحن. وهنا زدت اللوز اللي واحد الكمية ديال اللوز قليتها في الزيت وضفتها ليه، وخليت هذيك الكمية ديال الزنجلان صاينه حتى هي محمرة ضفتها ليه، وزدت غير شوية واحد الكمية قليله ديال زيت الزيتون، وغادي نحاول نخلط شوية صافي ونحيدو نجمعو نديرو في السطل. هنا هاد الكمية راه كانت عندي في المجمد. انا راه ملي كيتجمد راه كيتفارز، يعني راه ماشي كيلصق ويجي هذا، كتهزي منه الكمية اللي بغيتي، غير كيتجمد كيولي كتقدري تهزي الكمية اللي بغيتي. صافي، وغادي ندوز دابا ان شاء الله باش نقاد واحد الجلبانه. حتى هي عندي واحد الكمية ديال الجلبانه نحيدها ليا بحال هكا، كنبغيوها في شلاضه وفي داكشي. ونقطع الدجاج، وهانتوما معايا هنا راه سرحت رجلي وجلست. شفتوا كي كيولي؟ وزيت الدراري، زيت ولادي حتى هما قادو معايا، نقوا معايا. وهنايا غادي نحاول نقشر هذيك الجلبانه، وحتى ولادي راهم عاونوني فيها، وغنديرها في بلاستيكات كنحتاجوها هكا في رمضان في شلاضه. وهنا جالسة سرحت رجلي وجلست نقشر فيها بشوية بشويه. المهم انا حاولت نشارك معكم بعض التحضيرات، ما قدرتش نصور كلشي. هنا راه كان عندي حتى الدجاج حتى هو ترقدته في الحامض ونخليه حتى نحيد الجلبانه، غادي نحاول حتى هو نديرو في بلاستيكات وكفته وداكشي. يعني حاولت داكشي ما صور كل حاجة، درت لها التتبيله ديالها ودرتها في المجمد هكا. وخصوصا الكفتة والدجاج وداكشي كنحتاجوهم في les quiches، كنبغيو نعمرو بسمنات، كنبغيو نعمرو بسيطلات. كل بلاستيكه درت فيها شويه، ولكن ما قدرتش نصور التحضيرات كاملين، صورت غير شي حاجة. هنا الجلبانه هنا ملي ساليتها راه درتها في بلاستيكات، غادي نديرها في المجمد. وبسلام عليكم، نتمنى الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، ورمضان مبارك سعيد عليكم، تدخل عليكم بالصحة والسلامة.